هذا جزء من شغلي، أنا أوفر لك العقار الزين اللي بيه البيئة الملائمة لك ولعائلتك. أما جماعة الاستثمار فالبيئة الأرباح السريعة بالفترات القصيرة. من ضمن ال amenities الموقع العقار مالتك يكون على البحر، وعندك مسابح داخلية. محلات. مكانات الألعاب الأطفال خارجية وداخلية، مواقع تنس، parking. ال park كلش مهم، اكو مكانات عقارات يبيعون بها العقار ومكانات park قليلة. هاي مهمة جدا لك للزوار. مطاعم، كافيات، صالونات.